السلام عليكم المتتبعين الكرام، مرحبا بكم ديما عند حاج بوا. تنوعدكم بالجديد. الكوزينة عصرية بالرخام noir galaxy. نتمنى تنال الاعجاب ديالكم المتتبعين الكرام. كما كتلاحظوا معنا بالنسبة لل produit ديالها ديما كنعتمدوا على لاطي، واخا تيكون شوية زايد على حساب les clients، ولكن ال produit كيتحمل الماء. بالنسبة la cuisine نتمنى تنال الاعجاب ديالكم. كما كتشوفوا هاد ال design هذا اللي درنا ليها mécanisme ديال البوطه بطبيعة الحال. جينا لهنا درنا ليها الشبكة ديال العطريه كما كتلاحظوا. جينا عاوتاني لهنايا بالنسبة لهنا درنا المجر بلاصة المعالق والعطريه كما القاعدة. نتمنى تنال الاعجاب ديالكم. جينا لهنا درنا جوج بيبان، la machine l'évier. حاجة واحدة مهمة نتمنى تنال الاعجاب ديالكم، هاد l'évier هذا غتشوفوا الامتيازات اللي فيه كلها في المستوى كما كتلاحظوا. كما كتلاحظوا اللي بغى يغسل الخضرة، نتمنى هاد l'évier الاعجاب ديالكم المتتبعين الكرام، والكوزينه تنال الاعجاب ديالكم. ما تنساوش الاشتراك والتعليق باش يوصلكم ديما الجديد ان شاء الله بحول الله. كما كتشوفوا جينا لهنا حاولنا درنا ليه la poubelle ديالو في côté ديال l'évier. نتمنى ديالكم le coin كما القاعدة، le coin تيتخاد ليها 90 على 90 باش الشبكة ديال ال coin باش كتجي فيها 90 كيتحطوا فيها القراعه، كيتحطوا فيها بزاف ديال الحوايج. كما القاعدة درنا les tiroirs ديال les casseroles وفوق منه فران. هذا بالنسبة لهذا ال produit اللي كاين في les façades راه produit latté contreplaqué، latté contreplaqué في هاد la façade هادي ماشي لي MDF. Donc la cuisine كلها produit latté كما كتلاحظوا. حاولنا درناها حتى ال plafond، حاولنا نسدوها باش تبان la cuisine وتبان الشوفه ديالها مجموعة مزيانه. La hotte كما كتلاحظوا la hotte يعني حتى هي بال flexible، حاولنا نخرجوا لها ال flexible ديالها على برا باش الريحة ديال الكوزينة ما تبقاش باينة. الريحة ديال الكوزينة بطبيعة الحال ما تشموش الريحة ديال الكوزينة بطبيعة الحال. جينا la table ديما هذه هي اللي عنده l'espace بطبيعة الحال يحاول يدير هذه باش كتستغل la cuisine حتى هي، تصوب عليها الخضرة، تاكل عليها اي حاجة ممكن، متعددة الاستعمالات. صافي. جينا عاوتاني لهنا كما كتلاحظوا طابوري نجي نجلس وناكل على خاطري كما كتلاحظوا. واستغلينا عاوتاني في هاد الجهة هادي حاولنا نديرو بيبان، جبيبان وفي نفس الوقت مستغله من هنا والماكله من هاد الجهة. نتمنى المتتبعين الكرام تعجبكم هاد الكوزينة. كوزينه كما كنقول لكم ديما produit latté في الصندوق، وبالنسبة لل produit ديال la façade حتى هو latté. الا لقيتي la couleur ما هذا ما كاينش. في ال latté راه كاين les couleur ات وحدين اخرين في les MDF، donc la façade راه كتختاروا على حساب ال budget ديالكم، على حساب les façades. والكوزينه مفتوحة الحمد لله كما كتشوفوا، راه ماشي غير الكوزينة اللي كاينه في هاد الدار هادي. نتمنى الاعجاب ديالكم ان شاء الله بحول الله. كاين design واحد اخر اللي هي البيسه هادي، نتمنى الاعجاب ديالكم حتى هي. les décorations، نجلس في الكوزينة وفي نفس الوقت salle à manger، la façade ديال الكوزينة. نتمنى حتى هي الاعجاب ديالكم. حاولنا نديرو ال design على هذا ال meuble هذا، design ديال la décoration، donc يعني باش الشوفه ما تملش الشوفه، يعني ملي تكون جالس في الدار ما تحسش بالملل، ما تحسش بالقنط. يعني حتى ال décoration يعني تيلعبوا الدور ديال الشوفه، ال décoration كيلعبوا الدور في النفسية ديال الانسان. حاولنا نديرو l'habillage باش القنات ما يتقاسوش بطبيعة الحال. حاولنا la couleur ديال هاد la façade هذا ما نغيروش بطبيعة الحال على حساب ال plafond بلدي و meuble TV حتى هي. حاولنا ندخلو فيه les gris، حاولنا ندخلو فيه ال marron و même temps درنا فيه ال LED ديالو. درنا les tiroirs على اليمين ودرنا les tiroirs على اليسار، وتستغل بزاف ديال الحوايج. ممكن نخبي اي حاجة بلاصة الويفي وبلاصه التليفون ديالك، وبطبيعة الحال كتوبة، اي حاجة ممكن يتحطوا في هاد ال meuble ات هادو ديال اللي كاينين في الجناب. نتمنى الاعجاب ديالكم، ما تنساوش الاشتراك والتعليق، وتحية الجالية المغربية، تحية المغاربة كاملين، حياكم الله جميعا.